شخص ما يناديك. من؟ أنا؟ أجل، إنه هناك. أوه نعم، إنه عمير. شكرا لك يا علي. عمير، ها أنا قادم إليك، انتظرني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا أحمد؟ الحمد لله بخير من الله ونعمة. ما لي أراك مسرعا في المشي؟ إلى أين أنت ذاهب؟ إنني ذاهب لكي أشتري كراسا للرسم، طلبه منا المدرس في المدرسة. ولكن ألم تسمع صوت المؤذن ينادي للصلاة؟ بلى، ولكني سأصلي عندما أعود للمنزل بعد أن أشتري كراسا للرسم. ولكن يا أحمد، قد تتأخر في العودة للمنزل، وقد تنشغل بأمر آخر، وقد تنسى الصلاة. ثم إن صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة. وأذكرك فأقول: لا بارك الله في عمل ينهى عن الصلاة. وكراس الرسم؟ لا تقلق يا أحمد، سأرافقك إلى المكتبة بعد الصلاة إن شاء الله، لنشتري كراس الرسم الذي طلبه منك المدرس. أما الآن فلنذهب لنؤدي الصلاة جماعة في المسجد. ما رأيك؟ حسنا، اتفقنا. هيا بنا إذن. هيا يا فتى إلى رحاب